تعلمنا بزمن كان الدوام انسان بلا يرشاد ومقدس على الطلاب. نخاف من الصبح ما نشتهي الريوق، اذا لحظة نتاخر ننكتب غياب. جحيل على العشق اجدامنا وينشال، ما عندنا الخطوط تجيبنا من الباب. مشينا على الجدم عد ما لزمنا صفاح، بقت بس العواج وننحسب شياب. على اللمبات نقرا وننترس دخان، هاي اجواءنا ونجهل شنو الاسباب. ملابسنا بوصل حي الصناع اليوم، قد ما بيها هيس وريحة العطاب. امس وياي راعي ويرعى كوم اغنام، يصيح اغنامه بالتحضير مال كتاب. مهندس صار وتعين على الاشغال، واستعجل منيته وصار جوه تراب. وظل خالد علي بهالمثل لليوم، لذلك من رثيته بهالظرف ينجاب. هذا اجمل مثل، والراد يعلى يصير، واذا راد العكس المجتمع يلعب. سلامتكم.